بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم درس جديد ديال من دروس تعليم الرمضة. الدرس اللي خدمت معكم داك النهار هي الغرزة وحده. اليوم ان شاء الله غنزيدو يكونوا جوج غرز. عندي هنا خيط ابره وقطعه ديال الثوب. هنا درت الغرزه الاولى كما وريتكم في المره السابقه. غنضرب غرزه هنا، غنجي للجهه المقابله غنضرب غرزه اخرى. كنشدها ديما كما قلت لكم الابره كتخرج من تحت الخيط. عندي هنا كنكون واحد الخيط بحال هكا، كندير واحد. ان شاء الله من بعد ما تعلموا هاد الطريقه نعلمكم طريقه اخرى ديال تكوين الغرز. عاد نبداو جوج. دابا كونا جوج غرز، وحده جوج. غنشد الخيط غنلف الجهه المقابله، غندخل الابره دائما من تحت الخيط ونضرب في الثوب ونزير. ديما كنزير بهاد الصباع هكا، ندخل الابره في الغرزه الاولى بهذا الشكل، ندخل في الغرزه الثانيه، نضرب في الثوب، نعاود نضرب في الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، نضرب في الثوب. ودائما انا خدامه وكنزير. من اهم الخطوات باش ما تجينيش الخدمه ديالي مرخوفه نتم غاده وكتوسع ليا الخدمه ديالي. دائما الخيط هنايا على 3. الخيط ديما كنبرمو يا اما على 3 يا اما على 2. ما عمركم تخدموا بالخيط على 4، كتجي الخدمه غليظه ما كتجيش نقيه. الغرزه الثانيه دائما حنا في اطار جوج غرز، نضرب في الثوب، نزير، مشيت الابره في الغرزه الاولى، نخرج من تحت الخيط الغرزه الثانيه، نضرب في الثوب. كنتمنى تفرجوا في الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا. عاد باش تبداو الخدمه. الغرزه الثانيه نضرب في الثوب، هكا كنضرب الغرزه الاولى. ودائما كنحسب. كاين بعض البنات اللي كيتعلموا كيضربوا هنايا، وعمركم تضربوا في هذه الغرزه. باش كنضربوا هنايا كنزيدوا في الغرز، كنتموا غاديين والخدمه كتوسع. دائما كنزيروا هنايا، كنضربوا في الغرزات اللي كنا في الاول. هذه غرزه وهذه غرزه. الغرزه الحقيقيه فاش كتكون هي دائما البره غير كتخرج. ضربوا هنا دائما. حفظوا لي هذه الخطوه هذه. البره تحت الخيط، ديما الخيط كيكون الفوق والبره لتحت، والخيط بشكل دائري. او في حالات كيتوض لكم هذا الخيط دائري كنديروا هذه الطريقه هذه. كنحطوا الخيط كما هو، كنشدوا الخيط كندوروه من فوق البره لتحت. المهم تكون البره في التحت باش تكون لينا غرزه. ثم غادي الخدمه ديالنا كتطلع. بالنسبه للمبتدئات هاد الخدمه حتى هي كتطلع زوينه في جلابه خفيفه نبداو بها. علاش لا؟ جلابه او قفطان نديرو لها حجيرات من الجنب هكذا. كنتمنى يكون الشرح مبسط
فاش كنخدمو مثلا كفتان او في جلابه ديما كنحاولوا حنا كنخدمو كنقادو بحال هكا. ان شاء الله في الدرس القادم غنتعلموا قضيه جديده من بعد ما تكونوا ضبطوا مزيان كيفيه الغرز. وعاد ان شاء الله ندوزو للطريقه ديال الحبكه، طريقه التكوين بغيت ديال واحد ومن بعد ديال جوج. من بعد كاين بزاف ديال الموديلات ديال الظريفات وبزاف ديال الموديلات ديال الرندة. ان شاء الله الا كانت الاراده راه الانسان يتعلم اي حاجه ممكن يتعلمها الانسان. نتعلمو من الاول تكون خدمتنا نقيه مزيانه وما نحاولوش نبعدو بزاف ما بين نقاط الغرز، وكنشدو دائما كنشدو خطو غير شويه، ما كنشدوش بزاف هكا او هكا، كنشدو غير شويه باش ما يتكملش فينا الثوب، وما كنبعدوش بين الغرز باش ما نشربوش الثوب او يجيونا الغرز بعدين من بيناتهم. هنايا الخيط كويسه ليا، غنوريكم كيفاش غنبدل الخيط باش نركب خيط اخر نكملوا الخدمه. هنا الخيط سالا ليا هاد الجهه، دائما نحاول الخيط يسالي ليا هاد الجانب، كندخل هكا وكنعاودو نعمرو خيط اخر. من بعد ما دخلت الخيط شلت هاد الخيط كنضرب فوقو مباشره. بغيت نوريكم هاد الطريقه، كنكون دخلت الخيط وضربت الغرزه الاولى. دائما نحاولوا مع الخيط في الاول كنكون. وهكا كيكون الفيديو ديالي انتهى، وشكرا لكم وكنتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله. وهذه هي الخدمه اللي خدمت معكم اليوم. شكرا، كنتمنى تدعموني في القناه ديالي. الى اللقاء.